لاحظتوا كيوصل الانتخابات كلشي كيفهمتي خصو يطلع للبرلمان، كلشي فهمتي كلشي. بالحق ديك الناس الدراوش، ديك الناس ديال العروبيه، الناس ديال التاونات، الناس الشاوات، ديك الناس ديال العروبية كاملين كتشوفش الحالة ديالهم كي عامله. ها هي العربون بان، شوف ها طاحت الشتا، شوف الديور مشاو، الطرقان ما عندهم معوطه، كاين ناس مساكن. اقسم بالله الخوت اللي كنطلع انا كنشوف ديك الدواور، اقليم تاونه، الشاوان، فهمتي، كنطلع كنشوف الناس ما عندهمش. كاين مازال دابا حاليا مازال كيضووا بالشمع، كيضووا بالشمع، ما عندهمش حتى الضو. الماء خاصهم يضربوا 3 ساعات، 2 ساعات د الطريق على حاشاكم على الحمار باش يجيبوا ديك النقطة د الماء باش يشربوا. هذه ما كتشوفش فيها، كتشوفها في الانتخابات، كلشي خصو يطلع في الانتخابات. سمعوني الاخوان، هادشي هذا خاصكم تشوفوا الحال ديالو. وانا شوف هادشي هذا، الفيديو هذا بارطاجيوه top، خصني تبارطاجي الفيديو هذا، خص كلشي يعرف هاد الحقيقة ديال الناس هذا. انا اللي كنطلع العروبية وكنشوف الحالة اللي تما لا يرثى لها، الناس مكرفصه والدرويش كيموت، الدرويش كيموت. وشحال دابا شي وحدين دابا خصهم فهمتي كيزوقوهم ديك 4000، 20000 فراك، 30000 فراك، كيقولوا انتخب عليا. بالحق كاين الناس اللي كينتخبوها بهذا الشيء هذا، يعطيو 20000، 300 درهم ينتخب عليه. لا، هادشي هذا لا، هذيك 300 درهم ولا 20000 فراك ما مداوماش. قدرت دابا تشبرا غدا تمشي لك صافي، ما تجيب لك حتى كيلو مطيشه، كيلو بطاطا. هادشي هذا الاخوان ما خصناش ننتخبوا على اي واحد، خاصنا نشوفوا الحل لهاد البلاد. البلاد حنا كنقولوا عاد تزيد القدام وهي كتزيد تهود اللور، كنشوفوها كتزيد فهمت كتردم كتردم. وهادشي هذا خوتي ما كرهناش بارطاجيو هذا الفيديو هذا، يعرفوا الحقيقة د هاد البلاد وهاد الناس هذا اللي مكرفصين. الناس العروبيه، حنا الناس المدينة شوية فهمتي، خصنا نشوفوا ديك الناس العروبية اللي ما عندهم ماء، ما عندهم ضوء. هذوك خصهم ضروري خصهم يكون عندهم الماء وخصهم يكون عندهم الضوء، فهمتوني. واكثر ديك اقليم تاونات تطلعوا واحد الدوار جبر مشيط هذا، كان انا طلعت لتما شفت حد حاله لا يرثى لها. الناس خصها 2 ساعات، 2 ساعات باش تشبر الطريق اللي عاد تمشي تجيب الماء، 2 ساعات، ساعة المكانه. كاين الناس اللي عنده ساعة المكانه، كاين الناس اللي حاشوكم على الحمار. يلا هذه ماشي فهمتي، وما عندهم الضو، ما كاين ضو، ما كاين الماء. هذاك دابا الدوار شو عرفتي عملوا لهم الضو. بالحق الماء مكرفسين في الماء. الماء دابا مع الحرارة ومع الصيفية الماء ما كاينش تمايا. وهذا اقليم الشاون. شوفوا راه شوف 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 الاخوان، اللي بنادم اللي عنده عينه راه ما يختلف. راه شفتوا على الحالة دابا اللي طاحت تبارك الله الشتاء في هذه الايام ديال الشتوى اللي طاح الشتاء، شفتوا الناس كيفاش تضروا، كيفاش الدواور المساكن اللي معيشين مكرفصين. كاين الناس اللي عنده فهمتي الدار كاملة مشقوقه ديال التراب وكيضوي بالشمع، كيضوي بالشمع، الضو ما عندهمش. يلا مازال كيعملوا ديك البوله، طلعت حد الدوار مازال كيعملوا ديك البوله، ديك شنو سميتها، ديك البوطه، البوطه كيعملوا لها فوق من هذيك ريال وكيشعلوا وكيضووا بها. يلا هادشي هذا كنعرفوا حنا بشحال هادي الناس القدماء. دابا الناس راه بعد تقدمت، خاصها يكون عندها الضوء، خاصها يكون عندها الماء. انا كنقول لكم الاهم هي تطلعوا لديك الدواور تشوفوا الحالة ديالهم. انا شوف انصح اي واحد ما يشبر لا رشوة لا حتى شي حاجه. انتخابات خصنا يعوضوا الطرقان ويعوضوا اي واحد اللي ما عنده الماء يدخل الماء، الناس اللي مساكن ما عندهمش يجيبوا لهم الحل ديالهم. هذيك الساعة سهلوا الصوت ديالنا، الصوت ديال الشعب، كلشي الشعب كامل ايبغيكم. بالحق يشوفوكم خدامين، يشوفوكم خدامين، نتوما ما خدامينش، نتوما ما كديروش الخدمة ديالكم. خصكم ديروا هادشي هذا، ما كديروش الخدمة ديالكم، ما كديروهاش، فهمتوني. واخا فهمتي كاينين الله يسر سيدنا راه كيدير الخدمة ديالو، وكاين اللي من نورو ما كيديرش الخدمه، ما كيديرش. هذوك اللي من نورو وكيعطيهم يسرو راه ما كيخدموش، راه ما كيخدموش، ما كيخدموش. اصحاب الكرش كبيرة هذوك ها كيسرطوا الدرويش راه كيموت. هذوك ها كيشدوا كيسرطوا وكيديروا المشاريع ديالهم، والدرويش راه فين قدامك كتشوفو كتموت وما تحزقوش، فهمتيني. واكثريه هذا ال message هذا هضرت على الناس ديال الباديه. الناس ديال البادية هما اللي مضرورين بزاف، وممكن نعاودها وكنكرر، الناس ديال البادية مضرورين مضرورين مضرورين، الناس ديال البادية مضرورين. الناس واكله الدق تمايا، راه خاصك واحد المسافه، خص كاين واحد الدوار عاوتاني زيد طلعت ليلو، خاصك تضرب عرف شحال المسافه، خاصك تضرب على رجلك ساعة المكانة على البهيمة باش تمشي تجيب، تمشي للسوق وعاد تشبر. شوف ساعة المكانة كتهود في الغابة. وكتوصل للبيستا، كتخرج بيستا وكتوصل لل chantier، كتشبر ال transport باش تمشي تجيب ديك باطيشه وبطاطا لوليداتك باش تقدر الخضرة وهذه من السوق. كاين الناس اقسم بالله العظيم راه كنطلع انا شي دواور كنبقى نشوف، خاصني هادشي نبقى نبارطاجيه لكم الدراري، خاصني نبقى نطلع لديك الدواور ونبقى نعمل معكم فيديوهات باش تشوفوا الحقيقه، الناس ديال البادية كيف الحالة اللي عايشين فيها. وهذا الفيديو الاخوان ما كرهناش بارطاجيوه ال top. والسلام عليكم وتحياتي للناس اللي كيبغيونا والناس اللي كيتابعونا كاملين واللي كيتيقوا فينا، تحياتي لكم.